اي شباب، وين هذا كرار الشيعي؟ شوفوا، شوف التزوير مالته، شوفوا عود انا خاضع له. شوفوا، ماخذين اسمي، هو هذا اني وهذا اسمه ماخذيه، والصورة كنت مخليها بس غيرتها. شوف، قبل بدل الاسم هذا بدل مطي. شوف، سمع. هو كرار اول شي لوقي مال بنات. انتم على شنو؟ اسمع. جاي تسوون يريد يجيب خضوع ما يقدر، قبل صعد بحسابه الثاني، ماشي، من بعد صعد 60، بس هو علي ما تجيب خضوع. يعني اول مرة انا اخضع، صعدت الخضوع عدت وكتبت اني خضعت. علوش والعباس، مرة جاني كرار الشيعي قال لي خل اسوي حساب على علوش فيكه لان ما اقدر اخضعه بيناتنا. العباس هذا صاير سرسر براسي. ايه عم، انت دوما خاضع، لا تقول كتبت خاضع وما ادري شنو، انت دوما خاضع، انت دوما خاضع، لا تقول. هذا قول كذب، سجاد يكذب، قولوا خاوي، تقولون ضلع يكذب. شوفوا، شوف التزوير مالتهم باع شلون بايقين اسمي، بدل اسمه قبل ابن المطباوع، شلون بايقين اسمي. شوفوا، شوف شلون زور لي ابن العيار. والبارحة ضافوني بال group وياه حكى خضع لي، والبارحة من خضع لي وغادرت انا من ال group، سوى عليه تزوير، عد نازله بصمتي. والمدير اعرفه هم ضلعي، تحياتنا يعني للمضاغط. باع شلون قام يضيف المطن ابن المطن ضغط. خلينا نسمع هذا الشيء يقول مثل هذا. بعد روح اسجل كشخه. اسمع. يا بعد قلبي. علوش والعباس، مرة من المرات قال لي خل اسوي تزوير على علوش لان ما اقدر اشارد وياه، هذا نار يسرع بصمات ويعلق وحق محمد. سمعتوا؟ يا ابو الشيطان، تسمع هاي البصمة، اذا واحد خضع لك بعد تضيفه بالخاص بس. بعد قلبي، ذاك اليوم جاي شهادة من حساب اخوي وجاي شهادة بي وسووا عليه حساب. اسمع. شوف، راح تعال محمد ادزك صورة، شوف شلون. وحق علي بن ابي طالب كتبت هو هذا شغله شنو؟ مو يخضع يروح يبدل اسمه. اسمع. طلب علوش قال يا بعد قلبي، يعني هاي السالفة ما ترد سمع. بيها. البصمة. هو هذا شغله شنو؟ مو يخضع يروح يبدل اسمه. طلب علوش قال سجوب، انا ما اقدر اشهد علوش، خل نسوي اسم تزوير عليه. وحق العباس ب 12 سوينا تزوير على علوش، علوش كان ما موجود بالشات خلال اسبوع، صح لو لا علوش؟ صحيح. ابا تعال، تعال ابن المدينة منور. يا ابا تعال، لا طفران لا ميت. كان يطفرون. شباب. الخواضي. بعينكم. وين؟ انا ما اخضع لاكبر طيز. شوف فديتك انا بسرعة. طفرة ولد بلاعين. السفرة. هو الدم ده بلع.